هتعافر مع الدنيا مش هتوصل، مش هتعرف تعمل حاجه. نزلت بقى المرتبات قلت. شوف بيقولوا لابو حازم الرازي: لا ترى الى ارتفاع الاسعار؟ مش ده كلامنا كلنا دلوقتي؟ بيقولوا الاسعار غليت قوي، هنعمل ايه؟ فقال: وما يضركم من كان يرزقكم في الرخص هو من سيرزقكم في الغلاء. وانت كنت وهي الدنيا رخيصه كنت معتقد ان انت بترزق روحك منها رخيصه يعني، ولا اصل على قد المرتب؟ طبعا الكلام ده احنا مش بنقوله في تبرئه احد، لا، دي كل راع مسؤول عن رعيته، دي مساله منتهيه. لكن انا عايز اقول لك في اعتقادك انت اللي يبردك، ما انت تقول الحاجه غلت الحاجه غلت الحاجه غلت، يجي بقى الضغط والسكر والصرع والكلام ده، صح ولا لا؟ انما لما يبقى في اعتقاد بيبقى الانسان هادي، لا يضره الا ما نقص من دينه، فيقوم ينزل حاجته بالله. الله صحيح اللي كان بياكلني وهي ياكل القطه بجنيه هياكلني وياكل القطه ب 20 جنيه، صح ولا لا؟ وحد بيقعد من غير عشاء ولا بيبات من غير عشاء؟